الله عز وجل يقول: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. من أعظم أعمال القلوب الرضا عن الله، من أعظم أعمال القلوب الرضا عن الله. والإنسان يقول وهو يذكر ربه: رضيت بالله ورضيت عن الله، رضيت بالله ورضيت عن الله. والنبي عليه الصلاة والسلام كان فيه حرص عظيم على أن يعلم أمته، ومن ذلكم أن أخبار الصالحين والمؤمنين السابقين ولو كانت في بني إسرائيل كان النبي صلى الله عليه وسلم يذكرها لأمته. ومن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم: إن رجلا من بني إسرائيل سأل أخاه أن يسلفه 1000 دينار، فقال له أي المقرض: ائتني بالشهداء أشهدهم. قال: كفى بالله شهيدا. فقال المقرض: رضيت بالله. قال: ائتني بكفيل. قال: كفى بالله كفيلا. فقال المقرض: رضيت بالله. وهذا شأن عظيم ودرجة عالية. ثم أعطاه موعدا على أن يرد إليه المال، وارتحل المقترض إلى دياره. فلما أراد أن يرتحل، أراد أن يرد المال وحان الأجل وهم أن يركب البحر، لم يجد سفينة تحمله إلى القرية التي فيها أخوه حتى يوفيه حقه، فأخذ خشبا من شجر ونقره، ثم وضع فيه 1000 دينار، ثم زججه يعني غطاه بما يحسن تغطيته به. ثم انظر كيف ناجى ربه. قال: أي رب، إنك تعلم أنني استلفت من أخي 1000 دينار، فسألني الشهداء فقلت كفى بالله شهيدا فرضي بك، فسألني الكفلاء فقلت كفى بالله وكيلا فرضي بك، فاللهم احملها عني. وجعل الخشبة في البحر وعاد. وذلك كان يخرج ينظر عودة صاحبه فلم يرجع، فبينما هو واقف على شط البحر إذ بالخشبة تأتي نحوه، فأخذها ليتخذها حطبا، فلما أخذها إلى بيتي وأخذ يزججها وجد فيها 1000 دينار والورقة المكتوبة. والآخر رغم أنه صنع ما صنع وشعر أن الذمة قد برئت، لكنه بقي في نفسه شيء، فانتظر حتى وجد مركبا وأتى صاحبه. فلما أتى صاحبه ليعطيه 1000 دينار قال له: قد أدى الله جل وعلا عنك، لقد وصل ما بعثت به إلي. وهذا كله مندرج في قضية الرضا بالله والرضا عن الله. ومن الرضا بالله أن ترضى بقدر الله جل وعلا لك. والإنسان لا يعلم أين مواطن الخير، لكن الإنسان يستقدر الله جل وعلا الخير ويرضى به. وشرع لنا نبينا صلى الله عليه وسلم صلاة الاستخارة. فالإنسان إذا استخار الله وشاور المخلوقين يبقى مطمئنا، وقد يبطئ الغوث، يتأخر الإجابة، لا يعجل الله لك الفرج لحكمة أرادها. لكن كلما انطوى قلبك عن الرضا بالله جل وعلا وصلت إلى أعلى المنازل وأجل المراتب، الرضا بالله والرضا عن الله تبارك اسمه وجل ثناؤه. وقد مر معكم كثيرا أن الله عز وجل ذكر في قارون وخروجه على قومه، فالله عز وجل يقول: فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. والمعنى أنهم يسألون الله مالا وفيرا وكنزا ثمينا كما رزق قارون. ثم بعد أن خسف بقارون قال الله: فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون: ويكأن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر لولا أن من الله علينا لخسف بنا. لماذا من الله عليهم؟ أنه لم يستجب دعاءهم. من عليهم أنه لم يستجب دعاءهم، ولو من عليهم ذلك الوقت وأعطاهم مثل ما أتى قارون ووقع منهم ما وقع من قارون لخسف بهم كما خسف بقارون. فالإنسان لا يدري أين الخير. فمن أعظم أعمال القلوب وعبودية القلوب الرضا بالله تبارك اسمه علام الغيوب.
وهذا باب عظيم جدا. لكن وأنت في حياتك اليومية إذا خرجنا عن مفردات المؤلفات وعلو الكلمات تشعر به في حياتك اليومية. فكلما خرجت فإن كان كثرة عيال سألت الله أن يعينك على إعالتهم، وإن كان قلة عيال تقول في نفسك ربما لو كثر عيالي لم أحسن تربيتهم. تجد لكل شيء مخرجا، وتؤمن أن خيرة الله لك خير من خيرتك لنفسك. وهذا هو الذي يتحقق به معنى الرضا عن الله تبارك وتعالى.